إذا أحببت شيئا بقوة اتركه، إن عاد لك فهو ملك لك، هو إلك، وإن لم يعد فهو ليس لك من البداية. وكل شيء بالدنيا ترى قسمة ونصيب، بس أنا اللي علي أسوي، اللي علي أحبك، أخاف عليك وغار عليك، بس إذا أنت تروح وما ترجع لي، أنت ما ترجع لي، أنا شو أسوي؟ أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام يقول: أدعو الله سبحانه وتعالى على فد مسألة، إذا صارت أفرح مرة واحدة، وإذا ما تصير أفرح 10 مرات لأن ضام لي الأحسن. فالله سبحانه وتعالى ترى كل شيء بيده، فأنت لا تحزن، اترك الأشياء، لا تخنق حبيبك، لا تخنق صديقك، إلا تطلع وياي، إلا تخابرني، مو حلو إلا لا تجبره. شلون تعرف معدن الحقيقي؟ هد الطير وخله يطير، إن عاد لك هذا يحبك ويريدك، وإن ما يعود فهذا مو لك، وأنا من اليوم أتركك وأنت وضميرك. ضاع الشقا وضاع الربا وكل التعب ذا، ميت عسان ولا قلت له الله وياه، ما رد لي ما رد لي من يوم ما راح، وما رد لي ما رد لي قلبي ما مرتاح.